السلام عليكم، كي دايرين خوتي؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما عاده كما كنت دائما كنعودكم انني نقول لكم ناشطين ماشطين. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اللي بغيت نقول لكم، الا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديالي وكتدخلوا لهذا الفيديو هذا، ما تنساوش انكم تخلوا لي واحد اللايك، واحد الكومونتير لتحت محفز فضلا وليس امرا منكم، وتشتركوا في القناه وتفعلوا يعني خاصة هذا زي الجرس باش دائما يوصل لكم الجديد عندي في القناة، وطبعا وتبارطاجيو القناة هكا مع الناس اللي هما انتريسي، يعني باش يشوفوا هذا الفيديو هذا. وزعما اليوم بغيت نجاوبكم على بزاف ديال الاسئله ديالكم اللي اقترحتوها عليا في الانستغرام. هادشي علاش جيت اليوم باش قلت ندير عليكم فيديو. وطبعا الا ما نسيت شي سؤال او لا عندكم نتوما اصلا شي سؤال ولا شي حاجه بغيتو تجاوبوني، زعما بغيتو تعرفوه ولا هذا، خلوه لي في لي كومونتير لتحت، وان شاء الله غادي نجاوبكم على كل شيء. هادشي اللي بغيت نقول لكم. خليكم على الفيديو. بليتيني بالتخمام، نتمشى وسط الظلام، مسافر بلا قنديل. اول حاجه غادي نبداها معكم هي الادسنس. هذا هو اللي داير عليه كل شيء. هذا واحد لونفولوب كيوصلك من بعد ما كتفعل لك القناه ديالك. اول حاجه قبل ما نوصلوا ديال تفعيل القناه، غادي نوصلوا لهذه المرحله دي. اليوتيوب شنو خصو؟ جوج شروط باش توصل للشروط ديالك: 1000 ابوني و4000 ساعه. فتقدر تكون انك كتخدمها مثلا هكا مع سواء في الجروب، سواء في الواتساب، سواء في الانتليجرام، ولا في يعني بزاف. يعني تقدر انك بالزربه توصل لك 1000 ابوني، يعني في ظرف سيمانه ولا في ظرف نهار، ولا لحقاش كل واحد على حسب المحتوى اللي عنده. الا كنتي يعني كتخدم على واحد المحتوى اللي هو اوريجينال، يعني ديالك انت خاص بك، يعني راه غادي توصل ليه. فضروري من الناس يعني انهم يكتشفوا القناه ديالك ويلقاو الراحه ديالهم في القناه ديالك، وغادي يدخلوا يشتركوا عندك، فغيكونوا عندك بالتالي المتتبعين حقيقيين. هذا هو الهدف من القناه. يعني اي واحد كيبدا من المتتبعين وهميين، يعني كيجمع الاشتراكات اللي فيهم حقيقيين واللي فيهم وهميين، باش هكا كيطلع القيمه ديال القناه وتبان المشاهدين الحقيقيين. فهذه حقيقه يعني ديال كاع الناس متفق عليها. بالنسبه ل 4000 ساعه كتجي حتى هي شويه صعيبه، ولكن الحاجه اللي كنصحكم بها بالنسبه للناس اللي عندكم يعني لي كونتوني زوين، يعني دائما نتوما كتديروا المحتوى يعني اللي هو زوين فهمتوا، يعني تقدر انك تبارطاجيه مع الناس ويعجبهم. يعني ملي بحالي انا هكا، يعني يوتيوبر ولا يوتيوبرز، قبل ما تفعل لكم القناه كتكون عندكم كتعطيوش ديك الطاقه ديالكم كامله ولا ديك لي فوق ديالكم كامله، وتبقاو كل نهار تحطوا في لي فيديو باش هكا تكونوا كنجمعوا 4000 ساعه. انا كنصحكم الخوت، يعني الا كنتو باغيين تصوروا كاع لا فيديو عندكم بزاف ما يتقالوا، يعني بزاف ما يتبارطاجوا مع الناس ديالكم، حطوا يعني مونطيوه وخليوه بريفي. فهمتوا؟ شارجيوه وخليوه في القناه ديالكم، ديروه بريفي وحطوه، يعني غير نتوما اللي عندكم الحق انكم تشوفوه، حتى ان شاء الله وكان ان القناه ديالك انها تفعل وداكشي. فملي كترتاحوا يعني كل نهار ملي كتفعل لكم القناه ان شاء الله، كل نهار تنزل واحد الفيديو تخدموا عليه ان شاء الله، وديك الساعه كتكون القضيه غير زوينه. الحاجه اللي انا بغيت ننصحكم بها، يعني الا كنتي باغا تخدم على القناه ديالك وعندك البيسي، بغيتي دغيا تطلع هذيك 4000 ساعه، الحل اللي غادي نعطيك هو انك غتشارجي واحد لا فيديو ما يكونش فيه حقوق الطبع والنشر، وكتمشي لليوتيوب كدير موسيقى او فيديو، يعني موسيقى الامطار ومناظر طبيعه خلابه ولا اي حاجه، كيطلعوا لك بزاف ديال لي فيديو ما كيكونش فيهم حقوق الطبع والنشر، وكتكون فيهم تقريبا شي ساعه ولا هذا. المهم البنات، يعني واخا كيتعطل في التيليشارجمون، يعني باش كتشارجيه كتحطيه يعني القناه ديالك كتربحي سويعات منه، يعني ملي كتكون ساعه في الفيديو وكتبقاي تخدمي عليه كيكون زوين. فهمتوا؟ وديك الساعه ديك لا فيديو كتطلقوه وبالحسابات اللي عندكم، بلي كونط اللي عندكم، وكتبارطاجيوه ما هكا، كتحطوه في لي جروب في لي زو سوسيو ولا في شي حاجه بحال هكا، يعني كتخدموا به نتوما
اولا داك المتصفح الخفي ولا شي حاجه بحال هكا، يعني في البيسي ديالكم كتخدموا على ديك 4000 ساعه. كنظن ان هاد النافيغاتور بريفي ولا النافيغاتور بريفي يعني المتصفح الخفي كيعرفوه غير الناس اللي هما عندهم القنوات. تفهمنا؟ فوالا هادشي انا عطيتكم، يعني الا بغيتو تطلعوا 4000 ساعه كاين بزاف ديال الطرق باش توصلوا 4000 ساعه. الصراحه هي ما سهلاش، ولكن الا درتي العزيمه كل ما طلعتي السوايع ديالك كتربح سويعات زوينين. يعني كاين بزاف ديال البنات اللي كيقولوا لي انا كنخدم في الاخر كيجي اليوتيوب كيحيدهم ليا. راه هذه هي القناه، راه هذه هو اليوتيوب. اي واحد كيمر من هذا الشيء اللي كدوزو منه نتوما، ولكن خاص دائما تكون عندكم العزيمه. الا ما كانش العزيمه راه ما كاين والو البنات. رغم الصعوبات، رغم حتى حاجه ما كتجي راه هي سهله، فهمتوا؟ يعني كل حاجه وكتجي يعني كل حاجه وعندها الايجابيات ديالها، شي حاجه اللي كتكون هي زيانه، وفي الاخر كتلقى واحد الراحه النفسيه ملي كتوصل لديك الحاجه اللي انت باغيها. فهمتوني؟ يعني غتشوفوا بحال هكا شي واحد مشهور مثلا هكا في الانستغرام ولا في اليوتيوب ولا شي حاجه بحال هكا، وملي كيكون عندك لو نومبر ديال لي زابوني طالعين، فهذا كيسهل لكم طبعا المأموريه انكم دغيا تطلع من القناه ديالك في اليوتيوب. بيان سور الا كان هو مثلا غيحطك عنده مثلا في المنتدى ولا في ستوري ولا شي حاجه بحال هكا كتطلع، فهمتي، من لي زابوني وكيدخلوا عندك الناس، يعني بحال كتشهر، كتولي الناس كيعرفوك. هادشي اللي بغيت نقول لكم البنات. المهم البنات كاينين يعني لي جيفواي، كاينين يعني بزاف الصراحه ديال الحويجات اللي تقدروا تلعبوا عليهم وزعما تطلعوا المشاهدات والمتتبعين في القناه ديالك. ولكن كونوا على يقين الا كنتم متاكدين من المحتوى اللي نتوما كتبارطاجيوه مع المتتبعين ديالكم، يعني واخا الشهور الاولى ولا الاعوام الاولى ما كيطلعش لكم المشاهدات، المتتبعين ما كيزيدوش، فما تفشلوش، لحقاش واحد النهار غادي يجي المتتبع الحقيقي، غيجي للقناه ديالك وغادي يشترك عندك وغادي يتبعك ديما، لحقاش ديما الناس كتبغي شي حاجه اللي هي اوريجينال، شي حاجه ديالك انت، شي حاجه اللي خاصه بك انت. فهمتي؟ فسي بور سا اهم حاجه اللي بغيت نقولها لكم، فديروا المحتوى اللي هو خاص بكم نتوما، يعني شي حاجه اللي يستافد منها، شي حاجه اللي تكون ما ديروش شي حاجه اللي هي منشوره بارتو. فهمتوا؟ يعني ما غاديش يبغي داك المتتبع انه يشاهدك انت، غادي يقول صافي انا داك المحتوى راني كنشوفو في جهه اخرى. فهمتي؟ يعني دائما انا ديروا الاسم ديال القناه اللي نتوما فتحتوا به، يعني كما انا فتحت باسم القناه ديالي انا هو الاولاني، من بعد يعني ماشي انكم ديروا نفس الخطا اللي درتو انا كنت ديك دايره امل سيرش حيدتها، يعني تشهرت بها وتعرفت بها وتفعلت لي القناه بها، حيدتها ودرت امل بيوتي، يعني بحال عاودت داكشي من الاول، يعني الاشهار ديال القناه ديالي بحال عاودته من الاول، كلشي كيتعود عليك من الاول على الاسم ديال القناه ديالك. حتى اليوتيوب في الروشيرش كيطلع امل سيرش. فهمتوا؟ يعني اون بليس دو سا اوسي اللي بغيت نقول لكم لو بروفيل، كذلك لا كوفرتور ديال لاشين، باش هكا الناس كيبقاو يشوفوا وعارفينك ومتبعينك غير من البروفيل ديالك. يعني الا بدلتيه كما بدلتو انا، راه المتتبع غادي يتلف، غادي يقول ما يمكن ماشي هي. فهمتي؟ واخا انه عارف اسم القناه ديالك، ولكن بالحكم انك بدلتي البروفيل غادي يقول يمكن ماشي هي اللي كنتبعو، ماشي هو داك الشخص اللي معاه حنا، واخا انه نفس السميه ديال القناه. ولا كما كتعرفوا كاين بزاف ديال الناس ديال القنوات اللي عندهم نفس السميه، بحال دابا انا امل بيوتي، ادخل للروشيرش تلقى بزاف ديال امل بيوتي. فهمتوا؟ ولكن البروفيل ديالي هو اللي كيخلي هذوك الناس يعرفوا القناه ديالي، لان هي اللي كتخلي القناه ديالي مختلفه. المهم هادشي كامل انا قلت لكم في الصالح ديالكم البنات، غير للمبتدئين ولا من غير المبتدئين. انا واخا مثلا قربت مثلا بفضلكم انني نوصل 10K، يعني كنعتبر مبتدئه عاد باديه في اليوتيوب، حيت انا باقا طامحه فيه وباقي ان شاء الله غادي نكبر ان شاء الله وبزاف بزاف بزاف راكم عارفين البنات. والحاجه اللي ما كانش فيها الخير وما كانش مكتب لينا الله في اليوتيوب، هذا عادي جدا، عادي، ماشي بالضروره نستمروا في واحد الحاجه نبقاو لاصقين فيها.
ولكن حنا كنجربوا، يعني الحياه غير تجارب، وان شاء الله الا ما نجحتش التجربه ان شاء الله غتربح لنا التجربه الثانيه ان شاء الله، وحنا غاديين فندوزو من هادشي ونخلو ندخلو مثلا في الموضوع. يعني انا عطيتكم في بعض الملاحظات وعطيتكم كيفاش انكم تنجحوا القناه ديالكم وشنو هما الاخطاء اللي انكم خصكم تانفيتيوها. عادي كملتي الشرط ديال 1000 ابوني وكملتي الشرط ديال 4000 ساعه، فهنا اليوتيوب كيصيفط لك الميساج في الجيميل ديالك والجيميل ديال القناه ديالك ما تعطيه حتى لشي واحد. راه الا شدوه غادي يديو لك القناه، يعني الجيميل ديال القناه كيبقى لك انت بوحديتك. حاول ان حتى شي واحد ما يبارطاجي معاك يعني هذاك الجيميل ديالك، واخا يقول لك انا غير عطيه ليا راه ما كاينش يعني شي مشكل ولا شي ضرر، لا خوتي يعني حاولوا انكم تبروتيجيوه، ولا يعني باش ما يكون عند حتى شي واحد او عند حتى شي واحد يقدر ياخذوه لك. كثرت عليكم يعني شي واحد المهم البنات، يعني فاش اليوتيوب كيصيفط لك يعني ميساج فكيقول لك هنيئا لك راك يعني كملتي يعني هاد الشروط، فدابا القناه ديالك يعني غتدخل المراجعه. فشنا هي انها غتدخل المراجعه ديك الساعه اليوتيوب كيدخل كيشوف شنو عندك في القناه ديالك، واش عندك كوبي رايت، واش عندك شي فيديو كنتي هزيتيهم يعني من شي قناه اخرى ولا شي حاجه. يعني الا كنتي كتيليشارجي يعني في القناه ديالك لي فيديو لا ميوزيك مثلا ولا شي حاجه اللي فيها حقوق الطبع والنشر، هادشي كامل كيضروا بالقنوات ديالكم البنات. يعني خاص الفيديو يكون خاص ديالكم بكم، يعني حتى الا كنتو بغيتو انكم تطلعوا الفيديو خاص بالقناه ديالكم ما تاخذوش ان الفيديو اللي فيه حقوق الطبع والنشر، يعني شي حاجه ما تكونش فيها الاسم ولا تكون شي حاجه، لانه ما تحطوش يعني الفيديو بلا تل كيلي، فهمتي؟ يعني بنفس العنوان بنفس هذا، يعني تلعبوا على الشاشه على المينياتور ولا شي حاجه باش لا فيديو كيعطي واحد الاشراقه، واحد الحاجه اللي هي زوينه في القناه ديالك. واحد فاش كيدخل للقناه ديالك كيلقى واحد لا مينياتور، واحد بريزونطاسيون اللي هي زوينه، فهمتوا؟ يعني شي حاجه اللي هي اتيغون. يعني من لا مينياتور انسان كيركز عليك تيقول هذه راه يعني داكشي عندها غادي يكون زوين. اما داك العناوين الكاذبه وداكشي ديال باش الصراحه فاش الواحد يبقى غير يطلع في المشاهدات باش يدير البوز وهذا، راه غيدخل ما يلقاش داكشي اللي هو تيقلب عليه. يعني انا براسي بعض الخطرات كندخل مثلا عند شي واحد هكا كنتبعو كنلقى شي عنوان لا علاقه مع الفيديو، فكنجمع راسي تنقول علاش هادشي كامل، فهمتي؟ يعني كنصدق محيده لابوني ديالي ولا محيده اللايك وتنخرج. يعني تيكون شي حاجه الانسان اللي هي شي حاجه اللي هي دوسي، فهمتي؟ يعني داكشي علاش الانسان خاصو يكون شي حاجه تكون هي اوريجينال خاصه بك انت، يعني داك العنوان اللي انت كتقول فيه ماشي غير باش تجيب المشاهدات، يعني خاص شي حاجه تكون ديالك انت، شي حاجه كتبريزونطيك انت. المهم الانسان فاش قلنا لك يعني كتكمل الجيميل يعني 24 حتى 48 ساعه كيجاوبك اليوتيوب على القناه ديالك كيقول لك صافي راه حنا غيصيفطوا لك هذا الظرف، هذا هو اللي داير عليه الفيلم البنات، هو هذا. يعني في الاول يعني فاش حليت القناه ديالي كانت عندنا هذيك لا بوسيبيليتي انني نربط القناه ديالي بجوجل ادسنس، وبهذا جوجل ادسنس هو اللي كيخلصك من بعد ما كتفعل لك القناه ديالك، يعني من بعد ما كدير الاشهارات في القناه ديالك فبالتالي كيطلع لك الدولار، يعني كتكون عندك واحد السالير ديالك. سي بور سا هذا هو كتربط القناه ديالك بالادسنس. يعني حاولوا انكم ما ديروش الاخطاء. الاسم ديالك باش دخلتي النهار الاول في القناه ديالك والنيميرو ديالك والادريس ديالك كلشي يكون اكزاكت، يعني ما خصكمش تغلطوا فيه. سيرتو قبل ما تفعل لكم القناه حاولوا دائما تفيريفيو الادسنس ديالكم قبل يعني ما تمشي للمراجعه. تفهمنا البنات؟ المعلومات الشخصيه ديالك دائما خاصها تكون صحيحه. حتى الا مثلا غلطتي في شي حرف ولا في شي حاجه كدير يعني انك تبدل ديك المعلومات ديالك وتريق المسائل ديالك عاد تصيفطها للمراجعه. فهمتوا يا البنات؟ راه كلشي كيكون عنده لي شوك ديال القناه ديالك انها غتمشي للمراجعه، كتكون خايف، كتكون متردد، كتبغي تستشر مع هذا ومع هذا ومع هذا. دائما ديروا شي حاجه اللي هي صحيحه. انا على حسب ما كنسمع انا الحمد لله ما وقعليش هذا المشكل هذا، لان عطيك المعلومه صحيحه. انا غير يعني فاش كنسمع البنات كيقول لك لا
انا شخصيا كما قلت لكم انني صيفط القناه ديالي للمراجعه وداكشي، وتوصلت يعني بالادسنس ديالي، يعني راه جاني شحال هادي. المهم يعني بقى لي حتى 45 يوم عجه. تم من بعد قلت صافي انا راه واقيلا غلطه في شي حاجه، وانا هادي. ولكن فاش يعني بقيت كنريقل شحال من حاجه وهذا، لقيت ان الوريقات ديالي كلهم مريقلين، المسائل ديالي كامله مريقله. صافي يعني ما كاينش شي مشكل مادام انكم دايرين يعني لي زانفورماسيون في محلها، فيعني ما عندكم مناش تخافوا. صافي وصلني فاش كنمشي للادسنس ديال القناه ديالي، ويمكن نحط لهم واحد لو شيفر يعني شنقول لكم، يعني داير بحال هكا. شنقول لكم خصني نغطي شحال من حاجه. المهم البنات غندير لها خصني نغطي يعني شحال من حاجه البنات، يعني بحال هكا فهمتوا. يعني كديروا شي معلومات اللي هي خاصه بكم نتوما، يعني كديروا دوك الارقام 6 ديال الارقام يمكن ولا 7، المهم ما عقلتش بزاف، المهم 6 ديال الارقام تقريبا. كتمشي للادسنس ديال هذا وكيقولوا لك دخلنا دوك الارقام اللي نتوما اللي يعني اللي كاينه في لونفولوب، باش كيتاكدوا من انها القناه ديالك هذيك. ياك البنات هنيئا لكم، يعني فاش كتربط داكشي كيقول لك هنيئا لك، يعني راه توصلنا بالمسائل ديالك، يعني انت هو راه صاحب القناه. ملي كيقول لك هذا الشيء كامل يعني صافي كتكون ديك الساعه ربطتي القناه ديالك بالقناه الادسنس وما تاكدوا منها صافي، يعني راه كل الامور ديالكم كلها مريقله. دابا كيقول لك انك تقدر تركب الارباح ديالك من القناه ديالك. الا كان عندك شي فيديوهات طالعين في الفيو، تقدر ديك لو مود دو بيمون طريقه باش خصك توصل الارباح ديالك، سيرتو تكون خصها تكون عندك المشاهده طالعه، سيرتو يعني الا كانت تخوازيام يعني ديال اليوتيوب انك تجمع $70، ويعني الا كان عندك الفيديوهات انهم كيتشافوا اوتوماتيكمون كيطلع لك الدولار. الا ما كانش كيطلعوا لك يعني الدولار بشويه بشويه. المهم البنات اللي بغيت نقول لكم ان القناه ديالكم خاصكم تربطوها بقناه ادسنس. واش غادي توصل بالارباح عن طريق ويسترن يونيون ولا عن حساب بنكي؟ انا استعملت حساب بنكي، ف يعني دخلت قلت لهم راه القناه ديالي توصلت بها صافي راه مزيان عن طريق حساب بنكي. كيطلبوا لك لو غيب ديال لا بنك، يعني كتمشي لا بنك لو غيب ديال لا بنك، كتمشي راكم عارفين شنو كيكون فيه الاسم ديالك، واحد نيميرو السيري ديال لو شيفر، ريد بونك، يعني بزاف ديال الحوايج اللي خصكم تدخلوها. المهم خصها حتى هي تكون اكزاكت، فهمنا البنات؟ هادشي اللي كاين. المهم البنات شي حويجات اللي هما خصهم يكونوا مهمين وصحيحه كنأكد عليها وتنعاودها. يعني فاش كتدخل ديك المعلومات كيقول لكم من دابا غادي نصيفطوا لكم واحد غادي نحطوا لكم في لو كونت ديالكم يعني واحد لاصوم، يعني ما غاديش تكون شي حاجه فهمتوا شي حاجه هكا. انا اللي حطوا ليا انا نقول لكم، انا نوريها لكم البنات باش تضحكوا عليا شويه بلاتي. انا فاش حطوها ليا انا غنوريها لكم. هاي عندي في الجيب كتدخل يعني كيقولوا لك راه حنا حطينا لك واحد لاصوم في الكونت ديالك، دابا راه غادي نعطيوك الاختيارات شنو خصك تقول لينا شنو هي لاصوم الاكزاكت اللي عندك، باش هادشي كامل غير باش يتاكدوا فهمتوا، يعني غير باش يتاكدوا بان داك الكونت بانكي راه ديالك. ها هي، قولوا لي مبروك، ها هو جاني. قولوا لي مبروك البنات، يعني الا دخلتوا شي ارباح ولا شي حاجه يعني راه بيان سور غادي لما دخلتي لا ارباح لا والو بيان سور راه غيكون عندك زيرو. المهم البنات هذه هي الفكره ديالي وهذا هو الفيديو ديالي بغيت نشاركه معكم باش فريمون ان باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف. كيف ما قلت لكم لا فيديو الا كان عندكم شي استفسار ولا شي حاجه خليوها ليا في لي كومونتير كتخص في هذا المجال هذا بيان سور، خليوها ليا في لي كومونتير اولا سيروا عندي الانستغرام الصراحه الدار طبيعه الحال غادي نجاوبكم على كل شيء، على الاسئله ديالكم على لي كومونتير. وشكرا بزاف على الناس كاع اللي كيجيو عندي الانستغرام، شكرا لكم بزاف. هادشي اللي بغيت نقول لكم البنات، بغيت نقول لكم تهلاو براسكم وما تزفروش، ديروا اللايك المقشاشه، ديروا اللايك.